السلام عليكم يا شباب. مع تكملة الفيديوهات، أتمنى تكون الأجزاء اللي فاتت عجبتكم. أتمنى تكون فيها حتى ولو جزء بسيط من الاستفادة. نكمل مع بعض. طبعا أنا حبيت أجمع الجزء العملي كله في فيديو، يبقى شغل الحصان من الألف للياء كله في فيديو واحد مجمع. الخلفية فصلتها في كذا فيديو طبعا مع التمهيد والشغل والتجهيز اللوحة كله في الأول، وبعد كده الخلفية، وبعد كده اشتغلت في الحصان نفسه. ونشوف الجزء الجاي إن شاء الله، ده مفاجأة ليكم. هيبقى نقل اللوحة من على الأرض لخشب، بس طبعا هي نفس الفكرة. لو هتنقلها على حيطة وتفنشها، ازاي افنش لوحة مصمم مع بعض. هنا يا شباب، أنا هنا لما أجي أشتغل لازم أخلي بالي إن أنا أشتغل العنصر اللي فوق الأول. يعني أنا هشتغل الشعر، هشتغل الحزام اللي هو لابسه الحصان، هشتغل السرج اللي هو فوقيه. أي حاجة فوق دي بشتغلها الأول، وبعد كده بقفل آه، بالجسم اللي تحت أو بالعنصر اللي تحت. تمام. برضه يفضل دايما التحديد في الحاجات اللي هي إيه، تحس إنها هتتوه منك. حدد بأسود، مش عيب، حدد بأسود. أنا شغال أهو تحديد، وفي نفس الوقت الأسود ساعات بيديك خيال أو ظل حاجة على حاجة يعني. لا مؤاخذة شوية. لما أبدأ، كل واحد ليه ميول معينة بيبدأ بيها العنصر بتاعه. في ناس دايما تبدأ من العين مثلا، في ناس تبدأ بالمساحات الكبيرة، في ناس تبدأ بالحاجات اللي هي مش باينة في العنصر. أيا كان اللي هتبدأ بيه ابدأ. دي بتبقى كلها حسب ايه، حالتك النفسية انت وانت عايز تشتغل ايه. يعني في واحد ممكن يقول لي انا عايز اشتغل حتة فيها تفصيل قوي، يقعد 5 6 ساعات شغال في حتة تفصيل تعبان عليها قوي. واحد تاني يقول لي لا، انا ماليش مزاج اليوم اشتغل تفصيل، انا هشتغل مساحات. عادي، لوحدك، ابدع فيها بالطريقه اللي تعجبك، المهم ان هي تخلص. هنا زي ما احنا شايفين، انا بدات مثلا بالودان او الاذن وبالشعر، يعني بشتغل ده وده. هنا شايفين البلاط ماشي ازاي. لازم يا جماعه اقفل البلاطه على البلاطه صح. شايف البلاطه السوداء قفلت على البيضه ازاي؟ لازم اخلي بالي من التقفيل ده. التقفيل ده فيه كتير مننا بيتجاهله، يقول لك ما جاتش من ملي فاصل، ما جاتش من مثلث مش عارف ايه. لا لا، التقفيل ده بيبين جمال البلاط، وبيبين انت قد ايه محترف موزايك. انا لما بشوف لوحه متقفله صح، انا بقول ده استاذ موزايك. لكن لما بشوف لوحه التقفيل بتاعها وحش، حتى لو الشغل بتاعه ممتاز، بس تقفيل البلاطه على البلاطه مش حلو، زي تقفيل الخلفيه على العنصر او تقفيل الخطوط دي على بعض، انا بعتبر اللي شغال ده لا اما كسلان، لا اما تجاهل الشكل، لا اما ما يعرفش الموضوع اصلا وما يعرفش ازاي يقفل بلاط على البلاط. انتوا خلوا بالكم يا شباب. هنا طبعا برضه زي ما اتفقنا ببدأ العنصر اللي فوق على العنصر اللي تحت. الشعر طبعا عشوائي، بس مش عشوائي بنفس درجة الخلفية. هو شعر، يعني البلاطة رفيعة، وبشتغل باتجاه الشعر. يعني هو عشوائي في اتجاه الشعر، مش عشوائي غير منتظم، لا هو عشوائي منتظم. طبعا أنا عن نفسي كواحد أحب أبدأ بالغامق وبعدين أحط الفاتح، عشان الغامق بيدينا الإحساس بإن اللوحة بدأت تظهر معايا أسرع. يعني في فرق لما تقعد تشتغل بالفاتح، أنت جربها، هي كلها حالة نفسية يعني. أنت لو بدأت تشتغل بالفاتح مهما تشتغل مش هتبدأ تظهر غير لما تحط البلاطة الغامقة. فأنا بريح دماغي من الأول وببدأ بالغامق بتاعي. تمام. أنا كمبتدئ موزايك أو كواحد أيا كان، حتى لو محترف، أنا كحمد العجمي ببدأ دايما بالمساحات الكبيرة شوية، أو اللي مفيهاش شغل كتير، لحد إيديا ما تاخد على البلاطة، لحد إيديا ما تاخد على القصافة، لحد ما عينيا تاخد على التشريح وعلى الخطوط، لحد ما آخد على جو اللوحة. تمام. مروحش أنا لسه مثلا أديلي كام شهر ما اشتغلتش موزايك أو سنة أو اتنين، ولا أنا كنت أستاذ موزايك، أجي جايب القصافة، جايب البلاط، وأنا هشتغل التفصيل، أنا محترف موزايك. ابدأ تفصيل، هتتعب، هتزهقك، ممكن إيدك ما تكونش واخدة على القصافة كويس، فالبلاطة مش مطوعاك. ابدأ،
هتتعب عشان توصل للمرحلة اللي انت كنت فيها قبل. فانا دلوقتي انا عن نفسي واحد بفضل دايما انك كمبتدئ او محترف ومش شغال، مش بتمارس المجال، ابدأ بالمساحات اللي ايه، اللي ما فيهاش شغل كتير وما فيهاش تفصيلات كتير، وتقدر ترمي فيها بلاط، تمام، لحد ايدك ما تاخد على البلاطة كويس، زي الشعر، زي الرقبة، زي اشتغل شوية هنا واشتغل شوية في الخلفية بكيفك. انت اشتغل بكيفك، زهقت من هنا من التفصيل اشتغل في الخلفية، وهكذا. المهم انك ما توقفش شغل، حتى ولو كل يوم هتشتغل حاجة بسيطة، بس انت اسمك يوميا مداوم عليها. منها ايدك ما تقفش، منها عينك دايما بتوزن البلاطة كويس، وبتوزن مقاس البلاطة اللي هتتحط كويس قوي. لكن لو وقفت انت ايه، هتفقد المهارات دي كلها. زي اي حاجة في الدنيا هي ممارسة، ممارسة. فانتوا خلوا بالكم يا شباب من الحتة دي. هنا مثلا عندنا العين ال- وانا شغال، شفت انا شغال شعر ازاي. العين انا شغال ببلاط صغير جدا، تمام. بص، مساحة البلاطة صغيرة رفيعة، لأن العين مليانة تفاصيل ومليانة فيها إضاءات معينة، بس أنا اختصرت الإضاءات في غامق وفاتح، ما لعبتش غامق فاتح يظهر لي جمال العين نفسها، لأن العين مساحة صغيرة وفي نفس الوقت مليانة. فأنا مش هلعب كتير بالألوان عشان ما توهش، وعشان المساحة مش هتساعدني. فأنا اشتغلت غامق فاتح، بس درستها صح، البلاطة صغيرة، ادرسها صح. فين الفاتح فين الغامق، دي أهم حاجة. ما احطش غامق وفاتح وخلاص. فين الفاتح فين الغامق، وايه الفاتح ده بتاع ايه والغامق ده بتاع ايه. وانا شغال اكون شايف صح، واكون عارف انا شغال ايه. انا شغال النني، انا شغال الجف، انا شغال الرموش اللي فوق انت شغال ايه. لازم تكون عارفها كويس، وتكون دارس التشريح بتاعها، هل هي فاتح ولا هل هي غامق، هل هي تحتها عظمة معينة برزاها، ولا هل هي تحتها تجويف مخليها في الغامق. تمام. بعد كده ببدأ أشتغل حوالين العين، أقفل حواليها كويس عشان تظهر معايا. يعني أنا شايف أنت لحد دلوقتي هي مش ظاهرة، لكن بمجرد إن أنا أقفل حواليها خلاص العين ظهرت. لا مؤاخذة يا شباب، معلش دي من أسباب برضه تأخيري في الفيديو، إن أنا الفترة اللي فاتت دور برد وتعبان جدا، فمكنتش عارف أسجل الفيديو، فسامحوني على التأخير. وإن شاء الله أوعدكم إن الفيديو الخامس مش هيأخر، هيجي وراه على طول. بصوا يا شباب، أنا في الحصان حتى لو اشتغلت درجة رمادي، نفس درجة الرمادي في الخلفية، بس مش نفس البلاطة. يعني أنا تعمدت إن بلاطة الخلفية ده بروح، ده لوحده. أنا ما قربتش من بلاطة الخلفية دخلته جوه الحصان، أيا كان السبب ما دخلتوش. حتى لو استعملت بلاط لونه قريب منه، لكن ما دخلتش البلاط بتاع الخلفية في الحصان، عشان ما يعمليش فجوة في الحصان أو يعمل لي خرم معين في الحصان. أنا في غنى عنه. شايفين يا جماعة، أنا هنا طبعا السيرك مش بالمنظر ده قوي، بس أنت لازم تحل مشكلة. أنت في حاجات في الموزايك بتقابلنا مش موجودة، يعني في حاجات في الصورة الفوتوغرافية مش موجودة في الموزايك، مش موجودة في الطبيعة، ما تعرفش تعملها في الطبيعة، ما تعرفش تعملها في البلاط. فأنا لقيت بلاطة ذهبي مشبحة شوية كده، استغلتها في حتة زي كده مع تطعيم من الأحمر والأسود، ظبط معايا الحزام بتاع الحصان. بان برضه إنه حزام، وبان إن هو إيه فيه شغل. فانتوا تتصرفوا، يعني في حاجات ممكن نتغاضى عنها، في حاجات كل خامة بتحكمنا احنا ممكن نعملها. مش عادي، ما تقفش، ما تخليش دماغك واقفة، اشتغل اشتغل، ما تخليش دماغك واقفة في حاجة معينة. جرب، انت خسران ايه؟ مش خسران حاجة. انت شغال وهتشتغل وهتشتغل عادي. خايف او مقلق من البلاطة، ما تلزقش بالغيرة دلوقتي، اركن الغيرة، رص الصف بتاعك، رص بلاطاتك، وشوف هل شكلها حلو، هل شكلها وحش، تنفع تمشي ما تنفعش. القرار ليك انت في الاخر، كمخرج العمل الفني نفسه وكصاحب اللوحة، فالقرار في الاول وفي الاخر ليك انت. طبعا يا جماعة خلوا بالكم انا شغال بحجم بلاطة ازاي في البورتريه او الوش بتاع الحصان، وشوفوا انا هشتغل بحجم بلاطة عامل ازاي في الرقبة. وطبعا كل ده كوم، والبلاطة اللي في الخلفية حاجة تانية. ما تحاولش تدخل بلاطة الخلفية
بحجمها ده في جسم الحصان. خلاص انت عملت الخلفية عشوائي غير منتظم كبير. ما حاولش اعمل جوه الحصان حتى ولو منتظم كبير. حجم البلاطة بره كبير، يبقى لازم الحصان يكون فيه تفاصيل، ولازم احدد حجم بلاطة معين امشي فيه. تمام يا شباب. اعذروني عن الكحة او الصوت مش قوي. اعذروني وسامحوني فعلا. انا ترددت كتير قبل ما اسجل، بس كان لازم انزل الجزء الرابع عشانكم وعشان انتوا فعلا طولت عليكم فيه. فسامحوني في ده وسامحوني في الصوت اذا كان في حاجة يعني. من اساسيات الموزايك يا جماعة ان ما اعملش حتة صغيرة واقول مش حلوة، اقول مش عجباني. الكلام ده ما يقولوش غير واحد آه، سامحوني في الكلمة جاهل موزايك. الموزايك حلاوته في البلاطة اللي جنبك، البلاطة اللي هتحطها جنب الحتة اللي انت بتقول عليها وحشة دي. حطيتها حلوة وصح، هتظهر لك الشغل اللي انت عامله. يعني العين لوحدها مش باينة، وايه خطين ابيض وخطين مش واضحة. لكن لما تقفل حواليها اللون بتاعها، العين تظهر، الحصان يظهر، الشكل يظهر بتاعي. فاهمين؟ يعني لازم اقفل، لازم اقفل جنب البلاطة، جنبها البلاطة على طول، ما استناش. بعد كده لما اشوف مساحة على بعض اقدر احكم هل هي حلوة ولا وحشة ولا فيها تعديل، ولا البلاطة دي شاذة، البلاطة دي مش عجباني، البلاطة دي عايز اشيلها. دي حاجات تانية، بس بعد ما بعمل مساحة. ما ينفعش أقول كده وهي حاجة صغيرة وأقول دي مش عجباني وأقعد أعيد فيها وأزيد كل شوية. ده غلط. طبعا يا جماعة ال- الحصان جسمه رمادي أو الشكل بتاعه رمادي. مفيش مانع إن أنا أحط أحمر، مفيش مانع إن أنا أحط أصفر، مفيش مانع إن أنا أحط أزرق، مفيش مانع إن أنا أحط أخضر لو عندي. بكيفك، بكيفك. اللي تابع درس الألوان عندي، في حاجة عندنا اسمها الغنى اللوني أو الهارموني بتاع اللون. الغنى اللوني ده إن أنا أغمق أغمق ب- بلون بارد وأفتح بلون سخن. إن أنا في حاجة اسمها المدرسة التأثيرية برضو. المدرسة التأثيرية دي بتقولي حط تاتشات حمراء في الفاتح وحط تاتشات خضراء في الغامق. طيب، لو أنا الحصان كله مثلا أخضر، أفتح بأحمر؟ لا. في حاجة بتقول لي إن فاتح البارد سخن وإن بارد البارد غامق. يعني إيه؟ يعني لو عندي درجات أخضر، الفاتح أو أفتح درجة في البارد، دي تعتبر سخنة، دي تعتبر درجة سخنة. طيب، وأغمق درجة أو الغوامق بتاعت البارد ديت تعتبر درجة إيه؟ باردة. نفس النظام في السخن. قال لك فاتح السخن سخن وغامق السخن بارد. تمام؟ حد فاهم حاجة؟ فاتح السخن سخن وغامق السخن بارد. يعني إيه؟ يعني البلاطة اللون الأحمر، الدرجة الفاتحة فيه دي سخنة، والدرجة الغامقة فيه دي باردة. لو جم مع بعض أو الهرم بتاع شغله كله درجات سخنة. هنا زي ما انتم شايفين أنا بحط أحمر وأصفر في شعر الحصان وفي البلاطات معينة هنا في الحصان وفي أماكن معينة. ليه؟ أنا عايز أجيب العين هنا، أنا عايز أجيب عينك هنا في الحتة دي. ليه بقى؟ لأن العين دخلت على الحزام في الحتة الحمراء، جابت في سنة من الحد الأحمر راح فين؟ عند العين. تمام. المنطقة اللي فوق دي كلها العين ما جابتهاش. أنا عايز العين تلف جوه اللوحة. لو العين ما لفتش أبقى أنا فشلت. أنا عايز العين تلف. ألفها إزاي؟ أنا مش هعمل خطوط، أنا العين مش هتلف بالخط، لأن كده خط كخط أنا خلصت شغل، خلصت رسم، مش هزود خطوط من جديد. فألعب باللون. أي نعم هو رمادي، بس بلاطة مش هتفرق، مش هتأثر معاك. حطها وسيبها على الله. شد العين للحتة دي، ومنها البلاطة دي سخنت لي المكان ده. بدل ما هو كان ميت تحس إن الحصان مفهوش دموية، دلوقتي بقت الحتة دي إيه؟ فيها تحس إن هو الحصان إيه؟ صاحي وفيه دم والحتة دي سخنت شوية معايا أو احمرت شوية. حد خد باله منها؟ يعني أنا كده بدل ما كانت العين في الحزام
والحزام اللي على البق بتاع الحصان بقت فيه كمان يعني بتطلع فين؟ ناحية الودان فوق وناحية الراس والشعر فوق. فهمتوا اللي أنا بقوله؟ فهمتوا حتة اللون؟ طبعا الألوان دي عالم تاني محتاجة دروس كتير لوحدها، بس خلينا هنا في الموزايك. أنا بقولك إزاي تطعم البلاطات. طعم في الفاتح بسخن، وطعم في الغامق ببارد عادي جدا. يعني أنا حاطط أزرق كتير في الحصان، لكن كتوتال كهارموني شغل هو مش باين. وحاطط أحمرات وأصفرات في الحصان، هارموني الشغل بتاعي مش باين. لكن بجبر عينك انت كمشاهد انها تيجي هنا، وانت مش عارف ايه اللي بيسحب عينك هنا. انت متعرفش ايه اللي بيسحب عينك في الحتة دي، لكن انا ممكن اركز عينك في مكان معين واخليك تتجاهل اللوحة كلها باللون. وفي حاجات تانية ممكن اخلي عينك انت شايف الحصان كله كامل بسبب بلاطة لون واحدة. هنا يا شباب شغال ببلاطة اعرض شوية عن البلاطة اللي انا كنت شغال بيها في البورتريه، عشان العضلة كبيرة محتاجة في المساحة مفيهاش تفاصيل كتير العضلة، فشغال براحتي. لكن طبعا عمرها ما هتوصل للدرجة بتاعة الخلفية، خلينا متفقين على كده. في حتة هنا معرفش انتوا ملاحظينها ولا لأ، إن أنا سايب الأذن التانية أو الودان التانية. دي يا جماعة حاجة في الفطرة كده، مش بتيجي عفوية معايا. إن أنا ساعات كتير بسيب جزء معين من اللوحة للآخر بدون قصد، بتجاهله أو بتناساه لحد آخر اللوحة وبعمله آخر حاجة في اللوحة. هي مش معرفش صح ولا غلط، بس هي بتيجي مني كده، يعني بتيجي عفوية مني، مش معرفش في حد زي كده ولا لأ. في ناس طبعا، لأ طبعا في ناس أكاديمية ألف ألف يعني مفهوش هزار. أنا بحب الأكاديمي بس بالعقل بالراحة، مش كل حاجة، مش في عسكرية احنا. في أكاديميين أنا قابلتهم عسكريين، مفيش هزار، عسكري بيتعامل معاك كأنه عسكري، مش كأنه فنان. لا أنا مبحبش كده بصراحة. آسف طبعا يا جماعة، أنا لغيت الاسم بس لأن اللوحة رايحة للناس، فمش حابين تكون ممضية أو موقعة. آه، حابين يكون الأسماء دايما من ورا، أو بعمل لها بادج نحاس صغير بيركب على البرواز. مش محتاجين الاسم يكون بالحجم ده ويكون مزعج، ما يكونش جوه اللوحة يعني. بعمل لها بادج نحاس بيتسجل على البرواز في اللوحة. فأنا بلغي الاسم وبحط طبعا درجات الفاتح، وفي الفراغات اللي أنا سايبها دي بعشق بالرماد الغامق بتاع الخلفية اللي فوق. طبعا التفاصيل دي كلها صغيرة لازم أحددها بأسلوب أفضل ليا وأنا شغال. أضمن إن اللون ما يطلعش أو ما يترحلش، أبقى محافظ على مساحة اللون اللي أنا عايزه ومساحة الرسمة اللي أنا عايزها. هنا بكسر أسود كتير عشان أشتغل بسرعة ينجز معايا. شايفين أنا بعمل إيه في الشعر؟ أنا هوزع الأسود. طيب أقعد ربع ساعة تلت ساعة أقعد أكسر في أسود وأشتغل مرة واحدة، أجي ألزقه مرة واحدة تلاقيك أنجزت. بص أنا مكسر قد إيه، تلاقيك أنجزت بسرعة. بص أهو، ده اللي أنا كنت بتكلم فيه. كل ما أنت تبقى مكسر كمية كل ما ينجز معاك في فرده على اللوحة بسرعة. طبعا الشعر عشوائي، عشوائي منتظم. في خطوط رايحة في اتجاه الشعر كويس عشان أحدد إن شعر الحصان راجع لورا، وما بين الخطوط دي حتت عشوائية كأن في شعر متداخل فيها وكده يعني. بحط الأسود الأول. أنا بحب دايما أبدأ بالأسود على الأقل يعني الورقة اللي تحت لونها أبيض، فطبيعي لما أحط أسود أنا هحس إن اللوحة بدأت تخلص يعني. أنا هحط درجة قريبة من الورقة يعني، رماديات وأبيضات وحاجات زي كده، فهتبقى درجات قريبة يعني. فطبيعي إن أنا أحس إن اللوحة بدأت تخلص.
الكاميرا ما كانتش بتصور في الجزء اللي انا شغال فيها، كانت متجهة على حاجة تانية. طيب انا هنا خلصت الحتة الحزام الاحمر والازرق، والواضح ان الكاميرا ما كانتش بتصورها، بس زي ما انتم شايفين انا حددت باسود، وبعد كده حطيت الكتل بتاعتي ازرق واحمر زي ما هم يعني، ما فيهوش درجات كتير ولا في حتى غير فيها، نظرا لان انا ما عنديش اللون ده، ما عنديش منه درجات يعني، هما اللونين كده. حتى الازرق انا كان المفروض احط ازرق فاتح، برضه ما عنديش درجة الازرق الفاتح، فاضطريت ان انا احط الدرجة دي. بقيت جسم الحصان جماله في الحتة اللي هتكمل تحت، بس طبعا انا اللوحة في 80 في 80 فمش هكمل فيها حاجة، لكن جمال تشريح الحتة ديت إنها تظهر لو كملت، إنها هتنزل بالرجلين، فطبعا هتفرق في التشريح، لكن هي لحد كده هي تمام ممتازة. أبدأ أقفل كويس، مسيبش فراغات، أعيد على اللوحة كلها تاني، أتأكد إن البلاط ماسك في الشبك، البلاط لازق كويس، مفيش فراغات في البلاط كبيرة، كل حاجة يعني أتأكد منها كويس أوي. آه طبعا هقول لكم الفيديو الخامس عامل إزاي. الفيديو الخامس يا جماعة فيه معلومات وأسرار أنا أتحدى أي حد في المجال إنه يفكر إنه يقولها، لأن هو المجال نفسه في الفيديو الخامس، السر كله في الفيديو الخامس، الأساس كله في الفيديو الخامس. عايز أقول لكم لدرجة إن أنا كنت في مكتب كان اللي شغال الجزء الخامس ده لوحده، دول عمال لوحدهم ملهمش دعوة بالشغل جوه اللي هو التكسير، واللي شغال تكسير ملوش دعوة اللي هيتعمل في الجزء الخامس. بمعنى إن حتى اللي شغال في المجال ده ما يعرفش كل خبايا الموزايك. في واحد ممكن يكون بيرفكت وإيده تتلف بحرير في التقطيع والتكسير والتقفيل على البلاط زي الشغل كده، تمام، لكن يجي في نقل اللوحة من على الأرض للحيطة فاشل، ما يعرفش، يرتبك، ملهاش قبل كده. واحد تاني يمسك اللوحة دي كأنها إيه، ورقة A4 وحاططها تحت باطه وماشي وهيركبها في ثانية، لكن تعالى أقول له امسك قصافة وكسر، معرفش، أنا مش بتاعتي، أنا راجل بركب موزايك، لكن مش بصنع موزايك، مش بصنع الفن. فانتوا خلوا بالكم، لان انا بقول لكم انا اتحدى اي حد انه يكون عنده المعلومه كامله في المجال ده، او ان هو يقدر يقولها، حتى لو عنده المعلومه استحاله هيقولها لك. معلش انا واحد كنت بطلع الناس اللي معايا في المكتب بره وانا بعمل الفيديو الخامس ده، يعني وانا بعمل الشغل بتاع الفيديو الخامس، تقطيع اللوحه وتشبيكها ونقلها وتخزينها عشان تتشحن، انا كنت بطلع الناس اللي في المكتب وكنت بقوم بالعمليه دي لوحدي عشان ما اطلعش سرها لحد. لكن طالما فيديو انا مطلعه من عندي لله، مش عايز اي حاجه غير يكون صدقه جاريه ليا، وان ربنا يرحمني يمكن يكون سبب في دخول الجنه، العلم ده، فمطلعها لله. فالفيديو الخامس مليان اسرار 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 اسرار، انا مش هشوقكم ليه، لانه فعلا فيديو تعبني جدا في التصوير، وتعبني جدا في عمايله والشغل بتاعه، وإن شاء الله بإذن الله هيكون مفاجأة ليكم كلكم، وإن شاء الله بإذن الله هيكون حاجة تانية تقفلوا بيها أساسيات كل حاجة في الموضوع. أشوفكم الفيديو الجاي، آه، متنسوش دعمكم ليا بشير وسبسكرايب للقناة، ده بيدعمني أنا وبيشجعني إن أنا أعمل أكتر، وإن شاء الله بإذن الله نبدأ فيديو جديد للموزايك بعد ده على طول، أو إزاز معشق حسب ما انتوا تحبوا. شاركوني بآرائكم في المنتدى عندي على القناة. أتمنى برضو يكون في حد يقول لي أنا بدأت لوحة موزايك، أو بدأت أجيب الخامات، أو بدأت أمشي على الخطوات اللي احنا قلنا عليها في الفيديوهات اللي فاتت. شكرا ليكم، وأشوفكم في الجزء الأخير والمفاجأة في الجزء الخامس. سلام عليكم.